هلا من بعد التحية رح هيك انا احكي شوي عن الحياة الشخصية، فركزوا منيح للفنانه اليسا. فاذا هي ولدت بدير الاحمر اكيد بلبنان، وبدي اقول انه من هواياتها يا فيليب، من هواياتها ال hobbies تبعولها الرياضة والسفر، وهي كثير بتحب اللون الابيض وال Givenchy البارفان تبعها. حلو. وكمان بتحب يعني السيارات، او انه بتركب السيارات BMW. بتحب نوع BMW. BMW من السيارات. وهي كمان اكيد من لما انهت دراستها الجامعية عندها شهادة بالعلوم السياسية. والله political science، حلو. صح. لكن ما فينا نشرعها كثير للفنانه اليسا بالمواضيع السياسية لانه بتعرف اكثر منا، وكمان عرفنا انه بتحب اللون الابيض وال BMW. صح، وماركه Givenchy. يعني الفنانة اليسا اكيد رح نتعرف عليها اكثر واكثر خلال هال Star Week اللي لها، يعني من هلا للاربعاء، واكيد نهار الاربعاء رح نعلن عن اسم الفايز بال Star Week. السؤال بحب اسالكم اياه، كم فيديو كليب لحديت هلا الفنانة اليسا صارت مصوره من مجموعة اغانيها بال albums كلها؟ فاكيد log on to Facebook group على discussion board في السؤال موجود. بحب اذكر انه اجابه واحدة بس بتتاخذ من كل member واحد. Okay فيليب.